السلام عليكم اخواني اخواتي ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد اللي ان شاء الله غادي نحاول نكمل فيه لا بارتي دي زونديلور اللي كنا شفناه في اخر مره. دونك قبل ما نبدا نتمنى ديروا ابوني للماشين، نتمنى تبارطاجيو مع لي كوليغ تاعكم. دونك غادي نبدا تو دابور ب اون بتيت بريزونطاسيون تاع لو مونتاج. دونك هذا لو مونتاج هذا هو اللي كنا شفنا في لو كا تاع لي زونديلور مونوفازي اون بون commande symétrique. Donc هاد المره غادي نهضر toujours على l'onduleur monophasé mais plutôt une commande décalée. Donc نفس le montage كيف قلت غيكونوا فيه 4 les interrupteurs. Donc chaque interrupteur il est composé de deux composants semi-conducteurs montés en tête bêche، يعني diode مع transistor مع transistor بالنسبه للكا تاعنا هنا comme si نقدر نلقى thyristor ولا donc بزاف les composants semi-conducteurs qu'on peut utiliser غير كيكونوا montés opposés. هاد لو كا ici من تيكون كا 1 commandé ou bien K2, K3, K4. Donc, معناتها أن واحد في les deux composants خدام جامي نلقاهم en même temps. من تيكون l'interrupteur est bloqué يعني حتى واحد فيهم ما خدام. Donc là la commande décalée كيف قلت راه عندها le même تقريبا نفس الفونكسيونمون كو لا commande symétrique. دونك ما كاينش فرق، كاين بتيت ليجير يعني غنلقاو نفس لي كورب نفس لاناليز. يعني اللي فهم لا كوموند سيميتريك غيقدر يخرج لا كوموند ديكالي. دونك كاينين بتيت ليجير موديفيكاسيون كونسيرنون لو كورون ولكن ماشي شي حاجه بزاف. دونك لا غادي نخدم انا بهاد لي زيبوتيز اللي حطيت هنايا. دونك كيف قلت عندي ان كوموند ديكالي. شنو هي ان كوموند ديكالي؟ تو دابور لا كوموند ديكالي c'est-à-dire que je ferme deux interrupteurs ولكن j'essaie de créer un retard de fermeture. بحال دابا كنخدم كا 1 كنتسنى واحد المومون ان سيغتان طون عاد نسد كا 3. دونك ما كنخدمهمش او ميم طون. الا سديتهم او ميم طون كنولي في لو كا تاع لا كوموند سيميتريك. الا خليت ان روتار بيناتهم كنولي في لو كا تاع لا كوموند ديكالي. idem pour K2 et K4. D'accord? Donc K2, K4, K1, K3, mais cette fois-ci pour la commande décalée. Si on parle de la commande symétrique, yani en même temps, si on parle de la commande décalée, c'est-à-dire qu'il y a un retard tôt la T1 ولا على حسب l'exercice اللي عندكم. دونك هنايا دونك غادي نخدم. دونك الا جينا نهضروا على هاد ليبوتيز اللي حطيت دونك غادي نسد K1 K3 كيف ما كتشوفوا. دونك K3 اللي فيرمي عندي ان سيغتان مومون غندوز واحد طو عاد نسد K1. دونك K3 و K1 ان سيغتان مومون عاد نسد K1. كنلقى لا ميم شوز بالنسبه ل K2 et K4. دونك من ورا تي سور 2 كنسد K2 ولكن كنخلي ان سيغتان مومون عاد تنسد K4. Voilà, donc هذه هي لا كومون سي ديكالي. دونك هاد لي دو وهاد لي دو مي ابري ان روتار. دونك لا هاد لي زيبوتيز اللي اختاريت انا كتلقى فيها واحد لو طون او جو تروف K3 et K4 مسدودين او ميم طون. c'est-à-dire que la charge كتولي ليي بان فيل. دونك كور سيركويتينا لا شارج. لا ميم شوز بالنسبه ل K2 et K1 من كيكومونديو هاد لو كا هذا K2. دونك هنايا دونك جي بار في هاد البلاصه هادي من كنكون تكون عندي K1 و K2 مسدودين بجوج يعني انا في هاد لا زون هادي يعني هنا كاين فيل وهنا كاين فيل لا شارج اي لي كور سيركويتي. دونك كيف قلت لاناليز تاع لو مونتاج لي تالمون فاسيل بحال داكشي اللي شفنا قبل. دونك لا غادي ناخد من زيرو باغ اكزومبل حتى تي 1 هادو غادي نحط لها انا هي تي 1. دونك في هاد البلاصه هادي تي 1. دونك شنو عندي K4 et K3. دونك K4 et K3. Donc les deux خدامين commandés, c'est-à-dire que ناي كور سيركويتينا لا شارج. دونك نزيد اس معناتها U égale à 0. d'accord. و غندير اوسي بالنسبه لو كورون هنايا. دونك لو كورون في لا شارج دونك عندنا I de T égale RI plus LDI sur DT. D'accord. Pardon, donc c'est la tension U. C'est la tension U. U égale هاد la tension هادي égale RI plus LDI sur DT اللي براسها غادي تساوي لنا 0. دونك هاد لو كا هذا K4 K3 تلقاو اوسي في هاد لا زون هادي من تخدم ليا K1 et K2. دونك هذا سي لو ميم كو مين كتكون خدامه K1 et K2. دونك غنلقاو نفس لي فورميل كوموندي
commander. Donc, نفس les formules. Donc, في l'intervalle t sur 2 من t sur 2 حتى t sur 2 plus t1. Voilà. Donc, من t sur 2 حتى t sur 2 plus t1. Donc, من غنجي pour le cas الثاني. Donc, من t1 حتى t sur 2. Donc, ici, من t1 حتى t sur 2. اللي شنو غادي نلقى؟ غادي نلقى على حسب ليبوتيز اللي خديت K1 et K3. K1 et K3. Donc là درنا لوا دوم. Donc لوا دوم شنو غيعطي؟ لوا دمايل شنو يعطيني؟ E moins U égale à 0. Donc E. Donc عندنا قلنا K1 et K3 fermé. Donc من بعد غادي نحدد شكون هما لي كومبوزون اللي خدامين. Donc عندنا E plus U égale à 0. Donc pardon, E moins U égale à 0. Donc غادي نلقى ان U égale à E. La même chose U كتساوي RI plus LDI sur DT. Donc هادي égale à E. Voilà. Donc هادشي هذا c'est le même اللي غادي نلقى بالنسبه avec un signe négatif بالنسبه لو كا تاع K2 K4. يعني من هاد البلاصه هادي t sur 2 plus t1 حتى ل t عندي K2 et K4. K2 في لو مونتاج K2 et K4. donc غتولي عندي E plus U égale à 0. donc نفس لا فورميل تقريبا. donc هنايا من t sur 2 plus t1 حتى ل t. donc قلنا K2 et K4 fermé. Voilà. Donc, on a E plus U égale à 0. Donc, U égale à moins E. Donc, من تيكونوا هاد لي deux interrupteurs مسدودين I égale à 0. ومن تيكونوا سيميتريك واخا كاين الديكالاج بيناتهم كتكون مرة لا طونسيون U كتساوي E مرة لا طونسيون I كتساوي moins U كتساوي moins 1. Donc, غنجي هنايا ورسم لي زالور. Donc, voilà. غنحاولوا نرسموا لي طونسيون لا طونسيون نبريزونطيو لا طونسيون او بورن تاع لا شارج. دونك هنايا اي. دونك غنحدد لي زانترفال. دونك هنايا تي 1 غندير هنا تي سور 2 لا تي سور 2 بلس تي 1 وفي هاد البلاصه غندير تي. دونك قلنا بان من 0 حتى تي 1 لي دو كومبوزون خدامين K1 et K4. Donc la tension est 0. قلنا عاوتاني من t sur 2 حتى t sur 2 plus t. Les deux composants K2 K1 خدامين en même temps. Donc la tension كتساوي 0. وفي هاد les deux intervalles لقيناها هي E. وفي هذا لقيناها هي moins E. Voilà. Donc جوج. Voilà. هاد 0. Donc كاينش. دونك سي درت لنا جوج. دونك عندنا خصني ندير جوج. دونك هنا او وهنا تحت سي موان او. فوالا. دونك هذا كونسيرنون لا طونسيون. وهادشي بيان سور راه كيتعاود بيريوديكمون. دونك بالنسبه لو كورون عندنا جوج الحوايج. دونك هنا من كنجي نهضر على لو كورون. دونك جوج الحوايج لقينا بان في لو كا فين لا طونسيون كتساوي 0 لا طونسيون اي كتساوي 0 كتساوي ار اي بلس ال دي اي sur dt. D'accord. Donc خصنا نحلو هادي. ولقينا لو كا الثاني U كتساوي بليز او موان E. يعني هاد البلاصه وهاد البلاصه توجور كنحلو ليكواسيون اللي غتولي عندنا RI plus L DI toujours sur dt égale moins ou bien plus E. Donc بالنسبه لو كورون انا ما غاديش ندخل في لو ديتاي تاع نحل المعادلات التفاضليه. دونك هادشي سي دي شوز كي سون بورمون ماتيماتيك. دونك لا غير لي حاجه وحده اللي غنقول بان هاد ليكواسيون ديفيرونسييل لا سوليسيون تاعها سي اون اكسبونونسيال سي اون فورميل اكسبونونسيال. غير هنا عندي ليكواسيون ديفيرونسيال فيها زيرو وهنا عندي فيها الاو. يعني كنحل هنا كنضطر نحل هذه تاع زيرو بليس واحد لو تيرم. دونك هنا كتعطيني فونكسيون اكسبونونسيال ديريكت. دونك لا وعاد هذا لو بوين الاول. عاد لو بوين الثاني تنعرفوا بان من تكون عندنا اون شارج ار ال
une charge RL, le courant qui dit des ondulations. Bien juste les valeurs, bien I max ou I min. Donc, on a les deux ondulations. Donc, quand on sait que le courant ici عندي plus E, donc كيمشي حتى الماكس. Donc T sur 2 راه كيساوي فيها le courant max. Donc على حساب داكشي اللي كنا شفنا قبل. ولا ميم شوز هنا في T كيولي مين. Donc غنتبازا على هاد لي دو بوين باش نرسم لا كورب تاعي. فوالا. Donc comme ça. Donc là غادي ندير les mêmes points. Donc هنا T1 هنايا T sur 2 هنايا فهاد لو بوين هذا T sur 2 plus T1 وهنايا T. Donc voilà. Donc غنحاول ننزل هنا. Donc اول حاجه غندير لي دو فالور. دونك حنا كيف قلت تنهضروا على لو كورون. دونك لو كورون غيمشي حتى ل 1 بوين كي ماكس وغيمشي حتى نقدروا نقولوا موان اي ماكس ولا المين. دونك هنا درت 1 2 نص 1 2 وشي شويه في هذا. دونك هنايا اي مين. دونك اول حاجه غنبدا لو كور لا طونسيون هنا كيف قلت كتساوي 0. دونك غيكون عندي سي اون فورمول ولا سي اون فورم اكسبونونسيال ولكن اكسبونونسيال ليجير. ما هانتوما غتشوفوا كيفاش غنرسمها. دونك اكسبونونسيال دونك غتجي كوم سا. غنجي في هذا لو بوين هذا. دونك غنجي حتى لهاد تي 1 باغ اكزومبل وغتكون عندي اون فورم اكسبونونسيال ولكن خفيفه. عاد من هنا حتى تي سور 2 من هاد لو بوين تي سور 2 تي 1 باردون. دونك من هاد لو بوين تي 1 تي سور 2 كتولي عندي لا طونسيون ماكس. سيتادير في البوين تي 2 كيولي عندي الكورون ماكس. دونك هنايا غادي نكون عندي اون فورم يعني توجور اكسبونونسيال ولكن ليجير. ومن كنوصل لهاد لو بوين هذا كيطلع عندي حتى لو ماكس. دونك غتكون فوالا توجور اون فورم لي اكسبونونسيال ولكن زايده اكثر. فوالا. دونك بالنسبه لهاد لا بارتي الثانيه دونك هنايا عندي لا طونسيون الي زيرو ولكن لا توندونس ا ديفينير نيجاتيف. يعني غتولي نيجاتيف. يعني شنو معنيتها؟ راه توجور اوني دون لا فورم اكسبونونسيال ولكن ديكرواسونت. هنا عندنا اون ليجير هاد لو بوين تي سور 2 حيت لا فورمول ايغال زيرو غتكون عندي اون ليجير يعني اكسبونونسيال ولكن ليجير. توجور لا فورم ديكرواسونت ولكن ليجير. فوالا. عاد من غنوصل تي غادي تولي عندي مين حيت لا طونسيون هنا كتولي موان 1. دونك سي اون فورم اكسبونونسيال زعما غتزاد عليها شوي يعني. فوالا. دونك كاين واحد لو شونجمون. فوالا. دونك هذه هي لا فورم. دونك هنا عندي الاكسبونونسيال ولكن اللي كيف قلت ان بتي بو ليجير. عاد تنزيد لا فورمول علاش حيت هنا كتزاد عندي داك لو تيرم. دونك هنا كتكون ار اي بلس ال دي اي sur dt égale à 0 وهنايا كتكون RI plus LDI sur dt égale à E. دونك كيتزاد عندي لو تيرم تاع E. هنايا كتكون RI plus LDI égale à 0 هنا كتولي موان 1. دونك لا فورم ديكرواسون. دونك هاد البلاصه هادي هي اللي قلت غيكون فيها اون بتيت ليجير موديفيكاسيون وهادي اوسي. دونك هادو ما عنديش في لا كوموند سيميتريك. دونك فوالا. دابا نحدوا لي كومبوزون اللي غادي يخدموا. وبيان سور مي كنبغي نحدد لي كومبوزون واش تي 1 ولا تي 2 باش كنعرف باش كتكون عندي اون انفورماسيون على لا بويسونس. دونك هنايا هاد لو كورون تيعطينا اون انفورماسيون على لا بويسونس. دونك غنحاول تو دابور ندير لي بوين اللي غيكون فيهم لو شونجمون باش نعرف لي زون دو ترافاي تاع لي كومبوزون. دونك فوالا فين ما عندي شي شونجمون في لا كورب نديرو. فوالا. دونك هنا اول حاجه كنشوف باش نحدد لي كومبوزون كنشوف كيفاش داير عندي لو كورون. داكوغ. وكنشوف لي كومبوزون واش كا 1 واش كا 2 اللي خدام واش كا 3 كا 4 انسي دو سويت. بحال دابا هنا قلنا حنا من 0 حتى ل تي 1 عندي لو كورون نيجاتيف ياك. دونك غنرجع لو مونتاج. فوالا. دونك غنخدم كوم صا بالمونتاج. دونك في الاول عندي من 0 حتى ل تي 1 من 0 حتى ل تي 1 عندي لو كورون الي نيجاتيف. شنو معنيتها نيجاتيف؟ يعني عكس لو سونس اللي انا اختاريت كوم سا. لو كورون غادي عندي غنديرو كوم سا. لو كورون غادي كوم سا الي نيجاتيف يعني. وعندي كا 4 و كا 3 خدامين. دونك من هاد البلاصه كا 4 و كا 3. دونك لو كورون نيجاتيف ما غيدوزش من تي 3 غيدوز من دي 3 و
K4 حتى هي خدامه دونك مين غيدوز من D3 ما غيقدرش يجي من D4 دونك غيدوز من T4 فوالا. دونك في البلاصه الاولى هنايا دونك في هاد لا زون هادي دونك شنو غادي نلقى غنلقى قلنا D3 ومعاها T4 في هاد البلاصه كامله دونك لي دو خدامين. دونك من غنجي لهاد البلاصه هادي دونك شنو عندي توجور لو كورون نيجاتيف ولكن يعني من T1 حتى ل T sur 2 عندي لو كورون نيجاتيف. ارجع هنايا من T1 حتى ل T sur 2 لو كورون الي نيجاتيف ولكن عندي K1 و K3 اللي خدامين توجور K3 ولو كورون نيجاتيف يعني توجور D3 خدامه ولكن ما غتبقاش عندي K4 غتولي K1 دونك غنجي كوم سا ما نقدرش ندوز من T1 غندوز من D1 فوالا. دونك في لا بارتي الثانيه دونك هنايا دونك توجور سي D3 مع T1 دونك كنبقى نخدم غير هكا وكنخرج ليكزارسيس. دونك في هاد البلاصه هادي حتى ل T sur 2 عندي لو كورون بوزيتيف فوالا. غنرجع المونتاج دونك من T sur 2 لهاد البلاصه هادي عندي لو كورون بوزيتيف. نشوفوا لي كومبوزون اللي خدامين K2 و K1 و K1 ولو كورون بوزيتيف يعني غادي في هاد لو سونس في لو سونس اللي اختارينا. دونك لو كورون لي بوزيتيف دونك ما يقدرش يجي من D1 غيجي من T1 كوم سا دونك من T1 وما غيقدرش يطلع من T2 غيطلع من D1 دونك فوالا. دونك من T1 D2 باردون من دونك هنايا عندي T1 D2 داكوغ. دونك غنجي لهاد البلاصه هادي دونك ici donc toujours le courant il est positif le courant il est positif ولا عندي K2 دونك هنايا دونك هاد البلاصه هنايا هنايا دونك هنايا درت واحد ليغور دونك هنايا دونك لا عندي لو كورون حتى باردون لو كورون تيولي بوزيتيف دونك من هاد لو بوين حتى ل T sur 2 دونك من هاد لو بوين من ان بوين حتى ل T sur 2 دونك كيولي عندي K3 et K1 دونك كيولي عندي K3 et K1 دونك توجور كيبقى K3 حيت مازال ما فتش T sur 2 دونك K3 et K1 دونك لو كورون بوزيتيف ما تيبقاش نيجاتيف دونك K3 ولو كورون K3 اللي خدام والكورون بوزيتيف يعني غيولي في هاد لو سونس دونك سي T3 وهنايا غيولي T1 T3 دونك فوالا T1 دونك هاد البلاصه هادي T1 T3 دونك حيت مازال ما خدمناش في الكومبوزون الثاني دونك هاد البلاصه توجور الي بوزيتيف وهنايا في هاد البلاصه هادي دونك هانتوما من T sur 2 حتى من T1 حتى T sur 2 عندي K1 K3 و K2 دونك على حسب لالور دونك عندي K3 et K1 في هاد البلاصه كامله عندي K3 و K1 غير لو كورون مره كيكون نيجاتيف غنلقى D3 و T1 مره كيولي بوزيتيف غنلقى T1 و T3 فوالا. دونك في هاد البلاصه هادي قلنا لو كورون الي بوزيتيف وعندي دونك من T sur 2 ل T sur 2 plus T1 دونك هي هاد البلاصه هادي T sur 2 ل T sur 2 plus 1 دونك عندي K2 et K1 donc K2 et K1 ou le courant positif donc غيجي le courant comme ça في le même sens positif وغيطلع من D2 ما يقدرش يطلع من T1 من T2 دونك هنايا في هاد البلاصه دونك عندنا T1 مع T2 دونك هنايا عندي T1 مع T2 فوالا. دونك في هاد البلاصه هادي غادي ندير دي بوينتي حيت عندي جوج دونك هنايا دونك من T sur 2 ل T1 من T sur 2 plus T حتى ل T هنايا في هاد لا زون كامله عندي K2 et K4 غير مره الكورون بوزيتيف مره الكورون نيجاتيف دونك هاد البلاصه هادي عندي K2 et K4 ولكن في الاول تنبدا بلو كورون بوزيتيف عاد من بعد تيولي نيجاتيف نشوفوا من لو كورون بوزيتيف دونك K2 مع K4 ولو كورون بوزيتيف يعني جاي في هاد لو سونس يعني غيطلع من T4 كوم سا D2 دونك هادي في لو كا ان الكورون بوزيتيف دونك T4 مع D2 دونك هنايا في هاد البلاصه هادي حيت عندي هنايا واحد البلاصه باقي فيها لو كورون بوزيتيف دونك
tant que le courant positif, donc les deux composants K1 K2 et K4 خدامين. donc هنايا غيكون عندي قلنا T4 مع D2. donc غنجي هنايا donc toujours K2 ou K4 خدامين les deux ولكن le courant ولا négatif. donc K2 ou K4 في هاد البلاصه هادي خدامين. donc هانتوما غير باش تفهموا une chose. donc K4 et K3 donc au départ لقيناهم بجوج خدامين ولكن لو كورون كان نيجاتيف صافي ما علينا. دونك من بعد K3 و K1 ملي كيخدموا هادو جوج ملي كيخدموا سيميتريك ولا هادو جوج ملي كيخدموا سيميتريك كنلقى الكورون مره كيكون بوزيتيف عاد تيتقلب نيجاتيف ومره كيكون نيجاتيف عاد تيتقلب بوزيتيف. يعني جوج يعني بحال نقولوا عندي دو انتربتور مع جوج ليكا يعني بحال عندي 4 الحالات. فوالا دونك هنايا كيف قلت في هاد البلاصه هادي K2 و K4 لي دو خدامين ولكن هاد المره غيولي الكورون نيجاتيف. الكورون نيجاتيف يعني جاي في هاد لو سونس يعني جاي من T2 ونازل T4. في الاول كان لو كورون نيجاتيف قلنا غيكون جاي من D4 قلنا الكورون بوزيتيف باردون جاي من D4 ل D2 دونك D4 فوالا دونك قلنا جاي من D4 ل D2 ومن غيولي نيجاتيف غيولي في هاد لو سونس دونك جاي من T2 ل T4 فوالا T2 T4. دونك هنايا من غيولي نيجاتيف قلنا T2 T4 فوالا. دونك هنايا concernant le fonctionnement. donc غنعاود هاد لا بارتي هادي. دونك في هاد البلاصه هادي عندنا لو كورون الي نيجاتيف وفي هاد البلاصه هادي عندنا لو كورون الي بوزيتيف. هنا اوسي لو كورون الي بوزيتيف من T1 T sur 2 عندي K3 و K2 K1 كيخدموا ولكن غير مره الكورون بوزيتيف مره الكورون نيجاتيف. كنحدد انا لو كورون بوزيتيف يعني غادي في لو ميم سونتر لو ميم سونس اللي اختاريت ومن تيكون هنا نيجاتيف يعني غندير لو سونس اوبوزي ونعاود. دونك فوالا دونك تنتمنى تكون هاد لا فيديو بينات لكم شويه الفرق بين لا كوموند ديكالي ولا كوموند سيميتريك. وكيف قلت او ديبي سي تقريبا لو ميم نفس لو فونكسيونمون نفس لي زالور شويه موديفيكاسيون كونسيرنون لو كورون مي كيفاش كنحدد لي فاز كي سون لي كومبوزون كي سون خدامين كنتبازا على لو كورون واش بوزيتيف ولا نيجاتيف بيان سور وعلى حساب شنو هما لي كومبوزون اللي خدامين. دونك نتمنى تكون لا فيديو نفعتكم ونيزيتي با ا مي ليسي دي كومونتير والسلام عليكم.